هكذا كانت القوات البرية المصرية تطلب سرب طيران محدد بالاسم في أي عملية عسكرية صعبة ومعقدة في حرب أكتوبر من عام 1973. فبحسب أرفع جنرالات مصر وقادتها في الحرب، لم يرتقي سرب طيران للمهارة القتالية والكفاءة والفاعلية بضرب الأهداف كتلك التي تمتع بها سرب هوكر هانتر العراقي، إذ اطلع بضرب أهداف عالية الحساسية مثل القيادة والسيطرة الإسرائيلية في منطقة الطاسة وموقعي صواريخ أرض جو ونقطة قيادة مدفعية ذاتي الحركة 175 ملم. قصة هذا السرب العراقي بدأت في حرب أكتوبر بعد زيارة مكوكية لدول عربية أجراها رئيس أركان القوات المسلحة المصرية آنذاك سعد الدين الشاذلي لطلب الدعم في حرب مقبلة مع إسرائيل، إلا أن الطلب المصري من العراق كان محددا بتوصية من قائد سلاح الجو حينها حسني مبارك: نريد طيار السربين 6 و29 من القوات الجوية العراقية لتنفيذ الضربة الجوية الأولى ضد الأهداف الإسرائيلية. ليختار العراق على الفور 20 طيارا لقيادة طائراتهم هوكر هانتر في الحرب المرتقبة، قبل أن تبدأ طائرات النقل من طراز أنتوف 16 نقل عتاد الطائرات العراقية وقطع الغيار والفنيين المختصين في طائرات الهوكر هانتر إلى مصر، في وقت لم يسبق للمصريين التعامل مع الطائرات الغربية لاعتماد مصر آنذاك على السلاح القادم من الاتحاد السوفيتي. وفي يوم 6 من أبريل من عام 1973 انطلق طيار العراق من قاعدة تموز في خط طيران بدأ من مطار النظائم على الحدود العراقية الأردنية، مرورا بقاعدة طريف السعودية ثم تبوك وجزيرة النعمان، قبل عبور البحر الأحمر إلى القصير للهبوط في مطار الأقصر، ومن هناك إلى مطار قويسنا حيث المقر الدائم لسرب هوكر هانتر. يوم واحد مر ليبدأ بعده الطيارون العراقيون تدريبات مكثفة للتعرف على منطقة الدلتا وقناة السويس والأهداف الإسرائيلية في سيناء، إضافة